السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك ابو ماريا؟ الله يبارك فيك. شلون صحتك؟ الله يخليك، الله يخليك عيني. ماريا تدسون عليها؟ والله سبحان الله، وضعيتها تدهور دائما اكثر. دا تراجعون بها طبيب لو والله ماكو؟ يقولون العملية ما تصير هنا الا برا بالخارج. بالعراق ما دا ترهم. اي ما ترهم بالعراق. وشغله انه طلعتكم للاردن عامد المنظمة بالاردن. والله صعبة، سبحان الله، ظلينا 4 اشهر وخلصنا فلوسنا ورجعنا، واحنا امكانياتنا كلش صعبة. انتم ذاك التصوير بلغتوني انه انتم لازم تطلعون خلال هذا الشهر للاردن، تبقون لحد شهر ال 11. بالضبط. ووراها تسافرون لامريكا، مو أي صح؟ نعم بالضبط، اي نعم. ايش صار من هاي الوضعية؟ والله سبحان الله، ما صارت عندنا يعني فلوس على مود حتى نطلع، ووضعنا كلش صعب. انت ايش تشتغل هسه؟ والله سبحان الله، اشتغل ويا جماعة يشتغلون صباغين، اشتغل وياهم. يعني صباغ انت؟ اي نعم. وبيتك ايجار مو؟ ايجار بيتنا، اي ايش نعم. قد بالشهر؟ 300 بالشهر. يعني دوب شغلك يكفي الايجار والمصاريف. الايجار والمصروف، بالضبط. ايش قد عندك عدا ماريا؟ والله عندي بعد اثنين وياها. بعد ولد اثنين وبنية، وياها. عبد الله وحنين. اكبر لو اصغر؟ اكبر. اكبر من. اي نعم. واكيد انه مصاريف علاجها السابقة استنفذت كل ممتلكاتك، أيوة مو صح؟ يعني الاول والتالي عندنا وطلعنا للاردن، وسبحان الله ظلينا 4 اشهر وما سوينا اي شيء. ان شاء الله. اي نعم. ام ماريا، يعني شلونك حاليا ويا ماريا؟ والله حاليا عيني بعينها، سبحان الله، كلش تعبانة وضعية. يعني بانها ماي من ظهرها وهسه صاير عندها هنا مثل الحمار بوجهها. وجهها مثل الحمار؟ حمار هنا. شنو سببه؟ ماي ضغط مال ماي براسها. نعم. مثل الناس يعني شلون محصور دم. وبعد اكثر. وصدرها كلش تعبان. صدرها قحقح. خرخشه بصدرها. خرخشه كلش. وهاي الظهر بعد اكثر لو جاء الدكتور على يعني مزداد ال اي زاد، اي التهاب ازداد بعد اكثر صايرة. صحيح كبرانه. كبرانه، اي والله. يكون بعونكم. الله يبارك فيك. مؤسسة اي كير بنيوزيلندا. اي نعم. تبرع لكم مبلغ $800، تفضلي ام ماريا. بارك الله فيك، الله يسلمك. هاي شوية تساهم بتخفيف مصاريفكم. علاجها هم، انت تتعالج هنا بمستشفى معين لو لا؟ والله ماكو اي مستشفى عالجها هنا حاليا. لعد وين توديها؟ والله نوديها على الدكاترة، يقولون يعني ضروري يراد عملية باسرع وقت. اي دكتور؟ دكاترة والله يعني تقدر تسمينا دكتور؟ دكتور عماد، اكو واحد مختص بالجملة العصبية. بيا مستشفى؟ مستشفى الواسطي. مستشفى اي نعم. الواسطي، دكتور. نعم. ام ماريا، لا تنسين الاخوة بالدعاء، وهاي فد مبلغ بسيط ان شاء الله اخفف عنكم. خلف الله عليك وعليهم. الله يحفظك. من يساعدني يساعد ماريا، بارك الله فيكم.